شو الوضع الميداني اخ محمود؟ والله الوضع مستتب. ما في احلى من شو بتقول له لبشار؟ والله نجي على قصرك يا بشار، ندعس على راسك باذن الله. جايينك.